لي زامي السيمانه هذه ما درت لكم حتى شي فيديو علاقاش كانت عندي الخدمه على برا بزاف، دونك ما قديتش ندخل للبيرو باش نصايب لكم شي حاجه. والكراش تيست اللي كنت غادي ندير السيمانه اللي فايته عاد كتب له اليوم نديرو. الوغ جمعت لكم كيلكو سيت. بديت من لي سيت اللي عندهم تري بو دو شانس باش يبيعوا، فريمون تري بو دو شانس، و غادي نمشي فيغ لي ميور سيت. واليوم اكسبسيونيلمون دخلت اوسي دي سيت اللي ما عندهمش علاقه مع دروب شيبين، دونك ميم دي سيت اللي غيخدموا مع البي تو بي، دي سيت اللي عندهم دوطخ تيب داكتيفيتي. المهم بقى معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش تفهم دو كوا جو بارل. بيان سور بلا ما نحتاج نقول لكم تابوناو اللي ما كانش ابوني، ولايك لي لايك التفرقع ديال لي لايك، باسكو كيعجبني الحال فاش كنشوف بزاف ديال لي لايك اي سا مو موتيف باش نزيد نصايب دوت فيديو. انستغرام ديالي غادي نافيشيه لك هنايا، علاقاش لا بلوبار دو طون هادشي ديال لي كراش تيست كان انونسيها في انستغرام، دونك كندير ستوري كنقول لكم صيفطوا لي لي سيت ديالكم. بيان سور ما يمكنليش ناخذ لي سيت ديالكم كاملين، الوغ اللي كندير هو انني كنشوف كاع لي سيت وكنشوف تقريبا ناخذ اون موين ديالهم، كناخذ اللي مازالين ناقصين شويه، كناخذ لي موين وكناخذ لي طالعين، وكندير ان ميكس باش نصايب لكم اون فيديو باش كلشي يمكن له يستافد او ماكسيموم. اول سيت غادي نبداو به هذا واحد لو سيت ديال شي واحد اللي ديبيوتون اللي يلاه بدا، بون كاين فيه دي زيرور، لوبجيكتيف هو انه يصلحهم. الوغ بروميير ايرور اللي ديما كنقول لكم ما تبقاوش تعطي الكود برومو مع الدخله. علاش هاد القضيه هادي؟ علاش لو كليون نا في اوكان ايفور. علاش غادي نعطيه ان كود برومو؟ كود برومو غادي مثلا نقدر نديرو في ريتارغيتينغ، غادي نقدر نديرو في شي نيوزليتر ولا شي حاجه تدخل داك الكليون ديجا شاف البرودوي دار ليه اد تو كارت، كاين واحد لانتيغي مع داك البرودوي، ولكن انا جو مو دي كو بوتيتر ما داش لاكسيون باسكو جا الثمن غالي، انا نعطيه ان كود برومو ليميتي دون لو طون، ما يمكنش تعطيني كود برومو فما بغيتي تخدمو. دونك دائما كود برومو ما تعطيهش كوم سا فاسيلمون. دوزيام ايرور اللي كتبان لي رابيدمون هنايا هو ان اللوغو ديالك ما كيبانش، لو كونتراست بين الباك جراوند ديالك واللوغو ما كيبانش، انا جاريف با ليغ شنو مكتوب تماك. troisième erreur هي ليماج ديالك بيكسيليزي. الوغ هذه اول حاجه غادي يشوف الكليون ديالك، سي دوماج انه يشوف واحد ليماج مضببه، باسكو ايماج مضببه سا فادير كو لا كاليتي ديال لو سيت فينالمون ماشي شي حاجه. هاد لاكروش اللي داير هنا ما عندكش كول تو اكشن، البوطونه اللي غادي تصيفطو باش يشري. ابخي كنهبطو هنايا بون تو اكسبليك، كتوري كارطونه عاديه، هاد الكارطونه كاع ما توريهاش، كارطونه نورمال سا سيغ ا ريان دو تو دو لا مونطري. والغلط الاخر اللي يدير هو انك كتعطيه لو شوا. الوغ هاد القضيه هادي تقريبا في كل كراش تيست كنهضر عليها، سي اون موفيز شوز باسكو ما يمكنش تعطي للكليون ديالك لو شوا ديال البريز. مزيان واش انت غادي تسيبلي العالم كامل، تسيبلي الاسترالي اليوكي الاوروب، ما يمكنش تسيبلي هادشي كامل، داكوغ ما يمكنش تسيبلي ما يمكنش تسيبلي الاوروب علاش لو سيت ديالك بالونجلي، ما كننصحكش انك تسيبلي الاوروب باسكو بون اللي كنقول لكم دائما مثلا بغيتي تسيب لي فرنسا دير لهم سيت بالفرنسي باش يفهمك ان ماكسيموم دو بيرسون، بغيتي تسيب لي المانيا سيت بالالمانيا، دونك ما عندك لاش تعطيهم هاد لو شوا كامل. الوغ علي اكسبريس كيعطيكم هاد لو شوا هذا باسكو علي اكسبريس كيبيع للعالم كامل، انت تو بو با فوندر للعالم كامل، ما يمكنش، دونك ما عمركم ما ديروا القضيه. اوتر شوز هاد لي بوطون ما كيعجبونيش، كيعجبني جينيرالمون الكول تو اكشن اكثريه اد تو كارت يكون ان بوطون رامبلي مسبوغ كامل من الداخل، ما تخليهش اوسي سامبل. انا جو سي كو لي تيم العاديين ديال شوبيفاي كيعطيوكم بحال هكا، ولكن حاول انت تجيب واحد البوطون عامر باش كيكون باين باش كيجر العين. بون لو سيت ديبيوتون بون سون سوربريز، لو سيت هذا كيبيع دوك بحال دي غون ولكن هما على شكل بحال لي بات ديال القطوط ولا ما عرفتش انيمال شنو هذا الانيمال هذا اللي ولا شي دوب ولا شي حاجه. المشكل اللي كاين عندك هو اننا بون كندخلوا لو سيت ديالك، بون الا لاحظتي ما كيبانش هذا كامل مزيان، جو سي با واش غادي يبان لك في الموبيل ولا ما يبانلكش، مي انا هنايا في هاد لا فيرسون هادي ما كيبانليش مزيان، جي با فيريفي في الموبيل ديالي الصراحه، مي في اتونسيون شوف واش كيبان لك ولا ما كتحتاجش انك تعاود اللوغو ديالك هنا، تعاود السميه ديال لو سيت، ما عندها اوكان انتيغي، وخصك دائما كول تو اكشن. شوف لي سلايد ما تبقاوش ديروا سلايد غير هكاك، دير سلايد بوغ اون ريزون، كتزيد واحد لا فالور اجوتي في داك السلايد. اوتر بروبليم سيتير كنوصلوا ديريكتومون كنشوفوا البرودوي لو ميم. في هاد لو جون دو برودوي كيخصك توريه اون اكسيون، توري شي حد لابسو مثلا. انا كون جي فيريفي وي ايفيكتيفمون راك دايرها هنايا، راك داير بليزيور كولور سي بيان، وراك دايرها هنا، صوف كيفاش دايرها هنايا كتبقى بحال ديك الطريقه ديال علي اكسبريس، كتوري كاع لي برودوي وكتجي واحد ليماج صغيره في الوسط. نو il faut montrer l'image كبيره ديال داك بنادم لابس داك لو برودوي، tu vois tu n'es pas obligé باش توري كاع اللون،
ما عندكلاش، راه الناس يفون كومبروندر، غيفهم بان راه الكحل راه فهمتيني اش بغيت نقول لك. دونك وري غير تصويره وحده وتكون زوينه، ما تحتاجش دير هاد لا موزايك ديال التصاور باسكو لو روندو ما كيكونش مزيان. دير لهم هادي مزيانه هنايا. الوغ مزيان تري بيان تري بيان سا سي بيان. هاد القضيه مزيانه لقاش الاكثر ديال الناس غادي يقدروا يشريو بلوزور غون، ما غاديش يشريو غير واحد. مزيان كتوري تري بيان تري بيان. وما كرهتش كون كانوا دي فيديو باغ اكزومبل ولا شي حاجه، ما تديرش غير الكتابه بحال هكا باسكو هنا تشوف ترو دو تكست. هنا في هاد لابارتي هادي سي كومون ديزير، جينيرالمون الناس فاش كيشوفوا اوطون ديال الكتابه ما كيقراوش، كيبقى كيدوز بحال هكا ما كيشوف والو. سا سي بيان. لافي كليون دائما بقى ديروه الى هذا جو بونس كاع ما ديرش لافي كليون، ديرش لا باسكو ما كايناش لاباج وي باج برودوي عنده هنايا. المهم de façon بحال هذيك. داكوغ هنا كيزيد شي شويه ديال لي ديتاي. وي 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 تري بيان. دونك هاد لاباج ما كنتش شفتها، دونك هنا كتزيد تفهم شي شويه. ولكن هاد القضيه هادي ديال البريزاس ما عندك لاش ديرها. لي زافي كليون مزيانين سي بيان. ومن الاحسن توري بلوس دافي كليون فهمتي ديال الشعر باغ لا سويت كيفاش كيولي الحاجه اللي ما دايرش انت كاع هنايا فهمتي. ميم في هاد لاباج هادي ما دايرهاش باسكو الناس فهمتي بحال كيما كنقول هو دابا هنا كيوري شويه. وي سي بيان. مي سا سي بيان. هادي مزيانه هاد القضيه هادي. هاد الكيف مزيان. من الاحسن اوسي زيد دي فوتو ديال افون ابري. واخا فيسبوك فهمتي يقدر يدخل يشدك مي بون ديرها باسكو في هاد لو برودوي هذا ضروري انك توري ابري داك الريزولطا، اولا وري بلوتو ابري بلا ما دير افون ابري الا خفتي لي يشدك. الوغ هذا وي دير لي زافي كليون مي بون فهمتي لو سيت ديالك زيد عطيه ان بو بلوس دو ريشيس. ندوزو لو تروازيام سيت. الوغ هذا ان سيت جو بونس مصايبينو في وو كوميرس. وي وو كوميرس. الوغ شوف اول حاجه اللي ديما كنهضر عليها هو داك البوندو الفوقاني باسكو اول حاجه كيشوف الكليون هي هاد لابارتي اللي فوق لوريزون، اللي فوق هاد لا لين دوريزون اللي كتبان لك هنايا. سي دوماج انك توري له ماي كارت هنايا وهذا الشيء كري فهمتي. انت سكي تانتيريس هو انه يشوف ديريكتومون لي برودوي ديالك، او الا كان عندك شي سلايد زوين في لو كا ديالك فهمتي. لو سلايد ني با ما كياتيريش، ما فيهش شي ما فيهش شي برومو، ما فيهش شي حاجه اللي واخا دير هنا 50% ديال السولد ولكن ماشي 50% على شي حاجه فهمتي. دائما الكليون خصو تجبدو بشي حاجه تو كومبري. هنا بون بروميير بوين نيجاتيف هو هذا الهيدر الكبير عندك بزاف. الوغ ثاني حاجه وهذا سان كونساي كنعطيه للناس اللي كيديروا الاي كوميرس جينيرالمون، هو انك ما تبيعش ليميتاسيون. تقول لي باش عرفتي ايميتاسيون؟ باسكو هاد لي مونطر هادو راه كيديروا تقريبا 30,000 اورو ولا شي حاجه بحال هكا. سي دي مونطر très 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 cher. Bon, imitation bonne qualité. Oui, bon, انت ما كتبهاش هنايا. Même si tu écris en principe راك tu enfreins la loi، راه سي illégal انك دير هاد القضيه هادي. تقول لي راه بزاف ديال المغاربه كيديروها وما كاين حتى شي مشكل. وي كاين هاد القضيه كيديروها، ولكن خصك تعرف انه مره شي واحد كيتشد. المهم حنا ما بغيناكش تشد، ما بغيناش نوري ولا سميت لو سيت ديالك لا والو، ولكن هذا سان كونساي زعما ما تبقاوش ديروا هاد القضيه هادي سي بروبليماتيك. ومن بارابور لي كليون شحال من واحد كيجي يشري اون مونطر في الاخر كتصدق ايميتاسيون وكيسحابو، واخا هو هذا اللي غادي يجي يشريها اون برينسيپ الا كيعرف لا مارك راه يبو با كروار اون سكوند ان هذا البرودوي دوريجين فهمتي. مي بون هذا هو علاش بغيت نوريكم هذا لو سيت. الوغ حاجه اخرى بون نحيدوا علينا هذا البروبليم هذا. الحاجه الثانيه هو انك ما دير اوكين ديسكريبسيون في لي برودوي ديالك. راه الا لاحظتوا شي شويه بارفوا وو كوميرس ملي ما كيكونش بيان اوبتيميزي بحال هذا لوكا هذا كيكون ثقيل شي شويه في الشارجمون. انت بارابور لي زوت سيت راه ثقيل شويه في الشارجمون، ودائما عندك هذا المشكل هذا الفوق هذا خصك تحيد هذا الهيدر. ما يمكنش يبقى لك هنا، الا بقى لك هنا الهيدر راه كيهرسك فريمون. حاجه زوينه انك درتي واتساب باسكو واتساب المغاربه كيخدموا به بزاف وغادي يجوا بقى يسولوك باش يهضروا معاك. سي تري تري بيان. هو راه تقدر تكون كتبيع هاد لي برودوي ولكن بون اوتر شوز ما تبقاوش ديروا دي زيماج دو تاي ديفيرونت. شي ملي كتبقى تنقص التصويره بحال هكا لو روندو ما كيكونش مزيان. بون سيرتيفيكا وداكشي كامل بون.
Alors, la description, حاول دير شي description vraiment زوينه ديال البرودوي تفهم الناس كيفاش كيخدم ايتو و بون القضيه كي مو ديرونج توجور هي القضيه ديال لا مارك. تري بيان تري بيان. حاول دير بحال هادو، بحال دابا هادو مزيانين، سي دي مونطخ اللي غادي يتباعوا داكور. لي مونطخ سميتهم لي مونطخ ديال السبورت، لي مونطخ الكترونيك كومون سا سابيل، المهم مشات لي السميه ديالهم سمارت واتش. سمارت واتش يمكن لك تبيعهم مزيان كيخدموا حتى هما باسكو بزاف ديال الناس كيبغيو يديروا السبور، كيبغيو يشوف لي باتمون كاردياك، يشوف الاكسجين ديالو تري تري امبورطون، يمكن لك تبيعهم عوض ما تدخل في هاد لي بروبليم. وهذا كيبقى لافي ديالي فهمتي، شوف انت كومون تو كونسوا لا شوز ودير داكشي اللي يعجبك. الوغ ندوزو le site الرابع. هذا c'est un bon site ديزاين ديالو زوين. الوغ كاين دي بوتي بروبليم في لافيشاج عندك. الوغ انت فريمون خدمتي على لو سيت ديالك، درتي دي زانيماسيون دي تروك لي زوينين، ولكن المشكل اللي غادي يكون عندك هو في لي بروبليم دو شارجمون. الوغ خصك تعرف ما حد كتزيد في الجافا سكريبت، ما حد كتزيد في لي زانيماسيون، ما حد لو سيت كيتقال. الوغ في لا فيرسون موبيل شويه ما كاينش بزاف، ولكن في لا فيرسون ديسكتوب شتي دي زانيماسيون اكسيبسيونيل تاعر بزاف اللي ما كيزيدوش واحد لا فالور اجوتي لو برودوي، باسكو حنا لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نبيعو البرودوي. انت بارفوا كتزيد فيه فهمتي دي زانيماسيون هذا بور فير ان سيت بو effectivement une œuvre d'art si tu veux، ولكن فينالمون حنا بغينا نبيعو البرودوي، وبارفوا كتنسى مثلا هاد ليماج هادي ما كتبانش دو بون كاليتي فهمتي، انت بغيتي تبيع لو برودوي. حاول اوسي دير هاد القضيه، جو سي كو بزاف ديال لي سيت كيديروها، ولكن الناس فاش كدير لهم بين 18 حتى ل 20 دولار ما كيفهموش واش 18 واش 20 دولار، هو ما كيفهمش بان لي طاي. الوغ اللي ما فهمش هذا راه كيدير البود بون غادي يبقى يامبريمي في لي تيشيرت دي موديل والناس بقى يجيو يشريو عنده. سي ان تري تري بون بيزنس موديل. اللي كننصحكم هو انكم تدخلوا في اون نيش، مثلا جو سي با انت بون تو ا بري في واحد لا نيش un peu artistique ولكن فهمتي با تري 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 نيشي. دخلوا لا نيش مثلا لي تيت دو مور، مثلا داكشي ديال الروك مثلا، المهم دخل في واحد لا نيش بريسيز باش تريفيرونسا سور لو لون تيرم. هنا بون شي جيتي درتي هذا المو كلي مثلا سي تري ديفيسيل انك تريفيرونس على هذا المو كلي هذا. حاجه اخرى بغيت نقولها لك هنايا هو عندك واحد لا غراند بارتي هنايا اللي فيها غير فهمتي ديك التكنولوجيا داك الميكانيزم باش نقلب على الحوايج. هنا سي ان بو ديفيسيل، كاين اللي ما غاديش يفهم. شتي لانيماسيون اللي كنقول لكم هنا يا بوكو ترو دانيماسيون et ça va ralentir le site ديالك. mais sinon le site زوين rien à dire, j'ai rien à dire, c'est beau, très très bien fait, la marque مزيانه, c'est bien tu as fait un bon travail. غير حاول vraiment دخل في واحد لا نيش بريسيز باش تريفيرونسا على داك لي موكلي ديالك. داكور المهم سي بيان, المهم مزيان. الوغ ندوزو الخامس برودوي مزيان ولكن عنده واحد المشكل اللي عنده هو انه جايب دي زيماج. هادو اللي كيبان لكم هنا سي دي زيماج. المشكل انك تو فا تادريسي لواحد لا بوبولاسيون اللي طالعه شوفلاج. جينيرالمون فاش كيبدا كيبيض لهم الراس بزاف سي كو طالعين شوفلاج. هادي سي اون سير كديرها بور اوبتونير هاد لي كولور بحال هكا. المهم عندك بزاف ديال الالوان هنايا. المشكل اللي كاين عندك سي لا طاي ديال ليكريتور صغيره بزاف. راك عارف ما حد بنادم كيكبر في لاج ما حد شوف كينقص له. دونك هنا سي فريمون تري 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 ديفيسيل ان شي حد يقرا. انا جاريف با ليغ ما كانش التليفون بحال هكا, جاريف با ليغ سكو تو ايكري. تقول لي خصك نضرر سيغتينمون ولكن انا ما كنجريش عندك هذاك مثلا المشكل ديالك هو انت اللي ما غاديش تبيع. دونك مزيان حاول تكبر ليكريتور. بحال دابا عندك بلاصه مكتوبه مزيان بحال دابا هادي مزيانه, شوف هاد لاطاي مزيانه باسكو هادي الكتابه دوريجين ديال لو سيت. alors que là فهمتي personne ne peut lire ça, خاصو لا لوب. alors هذا هو المشكل اللي كان عندك هنايا. سينون لو سيت عندك مزيان, سي ان بون برودوي. au niveau du prix je sais pas, ما عمري ما بعت هذا البرودوي. شوف انت لا كونكورونس كيفاش دايره. تقدر اوسي تبيع دي باكيج الناس اللي غادي يشريو جوج ولا ثلاثه باسكو جينيرالمون غادي تشري هذا بور ان افوار بليزيور. مي بون انا جاني لو بري طالع شي شويه بيرسونيلمون. شوف انت لا كونكورونس كيفاش دايره. سي لو بري والناس عارفين هذا الثمن هذا راه يبغوا اشتي شي طوا. دابا غادي ندوزو لدوطخ تيب دو سيت. الوغ هادو ما كيديروش دروب شيبين با دو تو. هذا
c'est un format hybride il a brito. C'est un format certainement هو براسو ما عارفش راسو واش e-commerce, c'est-à-dire il va s'adresser le grand public, le B2C, ou là il va s'adresser le B2B. تقولي ليش كتقول هاد الهضره هادي؟ Je vais te dire pourquoi. لقاش في les types de description كيفاش كيبريزونتي لو سيت ديالو بحال B2C بحال انت كتاتاكي بوبليك انا انت فهمتي كاع الناس اللي بغاو مثلا بحال هاد لي تروك هكا بحال دابا داك لوكسيمتر وداك الشيء سي دي برودوي اللي غادي يشريوهم دي بارتيكولي. alors فين هو لوكسيمتر؟ bon j'arrive pas à le retrouver. L'oxymètre c'est une petite machine كدير هنا باش تعبر l'oxygène ديالك في الدم اللي كتسمى لا ساتوراسيون. ولكن d'un autre côté كتقول demander un devis. Généralement celui qui demande un devis هو الطبيب ولا هو داك لو بروفيسيونيل ديال لا سونتي اللي غادي يشري ماشي بياسه وحده ولكن غادي يشري بزاف. دونك هنا عندك واحد البوزيسيونمون un peu hybride et tu n'arrives pas à te positionner je pense. علاش كنقول هاد الهضره هادي باسكو جون رونكونطري بزاف باسكو صايبنا لي سيت حنا دون لو باسي بحال في هاد لانيش هادي بور دي كليون و جينيرالمون لو كليون ما كيكونش عنده واحد لو بوزيسيونمون كيقول لك انا بغيت هو على باز كيكون جاي من البي تو بي فهمتي عنده مثلا باغا فارماسي ولا شي حاجه ولا كيجيب الماتيريال وكيقول لك بغيت ناتاكي البي تو سي الكونسوماتور فينال كيبغي يصايب ان سيت ولكن كيقول لك انا مثلا الا بعت 10 ماشي بحال بعت 100 ماشي بحال بعت بياسه وحده دونك ما كيبغيش يافيشي الثمن ديالو هنا. خاصك تعرف ان لو كليون فينال الكونسوماتور فينال ديال البرودوي ديالك خصو يشوف لو بري ما يمكنش يقول دوموندي ان دوفي هو خصو يعرف الثمن. دونك سي ان بوزيسيونمون صعيب شويه. اللي كنصحك به هو انك دير دو سيت الا بغيتي دير هاد القضيه صايب جوج ديال لي سيت واحد كيف سادريسي الكليون فينال وواحد كي va s'adresser le professionnel. Ce que tu peux faire aussi هو انك دير دو روبريك في وسط لو ميم سيت باش يبقى عندك نفس السميه ياك وانك دير دو روبريك مع الدخله كتسولو واش انت بروفيسيونيل ولا بارتيكولي. اللي كان بارتيكولي راه غادي تخرج هذا البارتيكولي وغادي تهضر معاه بالطريقه باش كنهضروا مع البارتيكولي واللي كان بروفيسيونيل غادي تهضر معاه بالطريقه باش كنهضروا مع البروفيسيونيل. ولكن دائما لو بارتيكولي غادي تعطيه الثمن دائما تافيشي له الثمن باش يعرف راسو شنو كيشري. اوتر شوز جو دو كونساي انك تشوف شي واحد كيدير الكوبي رايتين مزيان علاقاش بارفوا عندك دي فشي بلايص فهمتي دي بوتيت فوت اي تو اولا بارفوا عندك دي رودوندونس c'est-à-dire كتعاود الهضره بليزيور فوا في لو ميم باراغراف باسكو جيماجين كو هذا اللي صايبك لو سيت باسكو جو سي با واش صايبتيه بوحدك ولا صايبتيه في شي اجونس فاش كيكونوا عنده لي زامبلاسمون ديال الكتابه كيعمرهم بنفس الكتابه فهمتي. دونك كتعطي واحد ليماج ان بو ديال هذا ما عرفتش اش كيدير. مي بون لي برودوي ديالك كيبانوا لي مزيانين كيبان لي عندك بوتونسيال فريمون كبير باسكو كتجيب الماتيريال وهذا دونك سوبر بوتونسيال مي تو بو تاميليوري ان بو بلوس. هذا هو لوكسيمتر هذا هو اللي كنت كنقول لكم. هذا ما الثمن ديالو جينيرالمون صغير و فهمتي جينيرالمون راه هذا تقدر تبيعو للبارتيكولي راه اي واحد سورتو دابا في هاد لا بيريود هادي الناس كيشكو واش فيهم كورونا ولا ما فيهمش دونك كيمشي كيعبر لا ساتوراسيون ديالو باش بارفوا شحال من واحد كيجيب له الله هو راه ما كيقدرش يتنفس ولكن داك الشيء غير في الراس ديالو فهمتي هو لا ساتوراسيون عندهم قاده. دابا ندوزو لي سيت اللي عندهم فريمون بوتونسيال باش يبيعوا دي برودوي ديالهم. لو بروميير زوين داير واحد فريمون نون دو مارك كايو النون دو مارك وميم في اللوغو ديالو الا لاحظتوا هو كيبيع داك البلندر بورتابل عنده في داك الاو ديالو ديما لو ديتاي سي سا فريمون تري تري بيان. بون تا هو عطاكم 25% اليوم. الوغ جو سي با واش كيديرها باينه لداخل في وسط لو سيت جو بونس هذه 25% دونك وي سي بيان دونك ماشي فوق لا بروموسيون كيعطيك اون بروموسيون دونك سا مديرونج با انا. au niveau des couleurs مزيان علاقاش هو كي il va communiquer sur داك لي فيتامين لي فروي وداك الشيء كامل دونك كيبقى في لي كولور بحال هكا سكي تري تري بيان. لو برودوي كيبان دو بون كاليتي بزاج تري تري بيان تري تري بيان يمكن تديه معاك كيتغسل فاسيلمون. شي دائما اللي كنقول لكم هنا كيعطي لي زارغومون باش يبيع البرودوي وهنا كيوريهم لك فهمتيني بورطابل فاسيل هذا فاسيل نيتويي دونك فريمون تري تري بيان. او نيفو دي كولور مزيان الثمن مزيان
ولكن عندك غير واحد. دونك ا مون افي حيد عليك هاد القضيه هادي، حيد بلا ما دير هنايا، دير ديريكتومون اد تو كارت بلا ما يكون عندك، باسكو عندك اون سول فاريانت. دونك بلا ما تزيد لهم هاد لو شوا هنايا باش ما يكليكيوش عليها. ما كرهتكش اوسي دير لهم ديريكتومون بايت ناو، سادي غادي يبرك عليها، غادي يمشي ديريكتومون بلا ما يدوز من الكارت، فهمتي، باش يمشي يدخل ديريكتومون لي كوردوني بونكير ديالو ويشري، باسكو كتنقص عليه لي زيتاب. هادي يمكن لك ديرهم، اي فريمون سان بون سيت فيه لي كولور مزيانين. الوغ هاد لابارتي هادي بحال تقول ايفاكو، كيفهم لك كاع داك الشيء اللي يمكن يدوز لك من راسك انت، كيفهموا لك هنايا. المهم كيفهم لك على الديزاين، على الترونسبور، على لا شارج، كيفاش كتخدم لا شارج ديال شو. تري تري بيان. اور تيم كيكتب عليكم شويه هنا ولكن بور لا بون كوز سي بيان سي بيان. الوغ هنا كيطلع ان بو من لو برودوي ديالو، بيسكو بان في هاد لي ماغازين هادو، même si je sais que c'est pas vrai, ولكن les clients vont le croire. شوف هاد القضيه elle est un peu différente à l'imitation، باسكو ملي كتبيع l'imitation صار فريمون داك البرودوي imitation راه يقدو يشدوك و سي با ان برودوي اوثنتيك. الوغ كو هنا فوالا كيقول لك راني بنت في هادو ويمكن له يبان فيهم، فهمتي، راه كيخلصهم كيبان فيهم، سا كوت با تري شير كيما قلت لكم داك النهار. دونك يمكن له يبان فيهم اوسي. لي زافي كليون سي بيان، كيوريهم مع البرودوي تري تري بيان très très bien. Bien. Bravo, rien à dire. Très bon site. Bravo. Alors ندوزو لو سيت الثامن. لو سيت الثامن كيبيع لي بيجو. حطيت لكم هاد لو سيت هنايا باش نقول لكم بان كيمكن لك تبيع لي بيجو سو انترنت اي سا مارش تري تري بيان، علاقاش لا فالور بيرسو ديالهم جينيرالمون كتكون كبيره بارابور لداك الثمن انت باش شريتي. تقدر بارفوا تشري برودوي بدولار وتبيعو ب 19 دولار ولا ب 20 دولار فاسيلمون، باسكو كاين واحد لا فالور بيرسو فريمون طالعه بزاف. الوغ هذا الى فان تري بون سيت، لي كولور فريمون زوينين، داير دي كوليكسيون حتى هو بان في فوغ وفي ال بحال هاد صاحبنا اللي دزنا دابا سي با لو ميم، راه سي با لا ميم بيرسون. بون مزيانه هاد القضيه هادي باسكو كتزيد كتطلع من القيمه ديالك. بون اون لو في توس، ما عندك ما تسهلا. بون داكور او نيفو دي بري مزيان très bien fait. عندك لو سيت فريمون زوين très très bien fait. عندك دي زيماج فريمون دو بون كاليتي، ولكن جينيرالمون لي بيجو سور انترنت كيكون عندهم الفورنيسور كيكون عنده تصاور مزيانين. دونك فريمون كننصحكم بهاد لا نيش هادي، سي اون نيش لي ساهله. الوغ داكور. المهم شوف هاد القضيه ما كتعجبنيش بزاف، راه قلتها في لو سيت الاول، باسكو الناس بارفو ما كيشوفوش هاد البوطون هذا، وحنا لوبجيكتيف ديالنا سي دو غوتونيغ لاتونسيون دائما ديال الكليون. مي بون جينيرالمون السيت ديالك زوين، كتفهم من الشيبين اوكي. اي هاد لا بواط جيميل هادي غتهرس لك كلشي هنايا. ما ديرش اون بواط جيميل باسكو ما كتبانش بروفيسيونيل، دير لا بواط ديال كونتاكت التسميه ديال لو سيت ديالك تو سامبلومون. حاول دير دي باراغراف لي باينين، ماشي غير تجي دير كوبي كولي كوم سا ديال لو تكست، باسكو كيجي داك لو تكست ماسيف بحال هكا ما كتعطيش واحد لو كوتي بروفيسيونيل. داكور. المهم النيوزليتر ما بيناش مزيان هنايا، مي بون لو سيت ديالك راه مزيان. داكور انت راك داير هنايا، داير كونتاكت التسميه ديال لو سيت ديالك très bon site. ندوزو لو ديرني سيت. لو ديرني سيت ما كيديرش دروب شيبين، كيدير داك لو كوميرس ديال لي بوكس، راني كنت ديجا هضرت لكم عليه، غادي نافيشيك لا فيديو لا لقيتها هنا الفوق. الوغ لو كونسيبت تري سامبل، tu t'abonnes لواحد لو سيرفيس وكل شهر غادي يبقاو يوصلوك واحد لي بوكس كارطونات فيهم ان تيب دو برودوي. الوغ سا بو ايتر دي برودوي دو بوتي، سا بو ايتر دي برودوي ديال الحسانه، سا بو ايتر انورميمون دو شوز كاينين، راه ديجا كنت هضرت عليهم. هاد لا بيرسون اللي صيفطات لي هاد لو سيت خدامه في ديك لي سونتور، فهمتي، الروايح ديال الدار باش كدير واحد لامبيونس زوينه في الدار. سي ان تري بون سيت، فيه دي بتيت شوز ا اميليوري، اون فا ايسايي دو لي فوار انصامبل. الوغ لو سيت بيان في، مع الاول كيسولوك واش بغيتي تابونا نتايا انت باش يوصلوك لي بوكس، او لا tu veux offrir لشي واحد اخر. بون لي دو بوسيبيليتي كاينين. الوغ سكو جو روبروش ان بو لو سيت هو هاد كومون سا مارش ما مفهماش مزيان، لاش لا بلوبار دي جون بون انت مول لو سيت راه غتكون فاهم مزيان كيفاش كيخدم لو سيت، ولكن واحد اخر نوفيس يلاه غادي يدخل ما فاهمش كيفاش كيخدم هاد لو سيستيم مزيان، ما عارفش بين غادي تابونا ابري يوصلوا دي سوربريز. دونك فريمون فوكاليزيفو سور هاد القضيه دي.
On peut faire une vidéo هنايا باش نفهموا مزيان الناس كيفاش كتخدم القضيه هذه. راه الا كنتو شفتوا لا فيديو اللي كنت هضرت على هذا لو سيرفيس راه تلقى الناس دايرين دي فيديو كيفهموا كومون سا مارش. On peut ne pas faire aussi de vidéos, نديروا غير دي بيتيت فينييت باش كنفهموا كيفاش كيخدم البروسيس. Alors que contient la box مزيان هنايا même si on est un peu vague فهمتيني بوجي on est un peu vague. هاد القضيه زوينه هنايا des produits de bonne qualité ما فيهمش داك les perturbateurs endocriniens وداك bon CMR ما عرفتش شنو كتعني اكزاكتومون. بون تقدروا تفهموها الناس زعما اللي غادي يجيو ياخذوا لو تروك. alors très bien très bien très bien très bien très bien. alors نشوفوا شحال كيدير l'abonnement. alors personnellement je n'ai l'abonnement طالع شوف الثمن. Je préfère avoir un ticket d'entrée moins élevé. فهمتي يكون مثلا aux alentours de 19,99 باش الناس ما يتخلعوش. يدخل معك rapidement ou après peut-être يكونوا عندك plusieurs formules. Mais bon, là pour moi c'est un peu cher. 40 € في الشهر c'est un peu cher. Bon après هنا كاين un tarif dégressif. Alors عندك هنا dans la box d'avril c'est-à-dire إلا تقيت اليوم غادي توصلني la box ديال avril. J'aurais préféré bon après c'est un choix personnel ان نكون عارف شنو كان جا في لا بوكس اللي فايته باش غادي تبقى كومبليتومون سوربريز. ما بغيتش نعرف شنو غادي يوصلني باسكو جوستومون لو كونسيبت ديال لي بوكس هو بحال كدير واحد الكادو بحال كيوصلك واحد الكادو. دونك جوري بريفيري ان ما نعرفش شنو كاين هنايا aussi savoir vraiment شنو كيوصل باسكو هنايا كتقول غير لي سونتور اللي كاينين مي اوسي جو فو سافوار نشوف لي بوجي كيفاش كيكونوا غير بور افوار اون ايدي باش نعرف شنو كنشري انا. سورتو سا فا لوفي داك لو فران ديال 12 موا باسكو ايماجين غادي نشري عام ديال لابونمون ولكن ما عرفتش شنو كيجي لداخل. دونك سي ان بو المهم مي نيرمون لو سيت زوين ليدي زوينه سي بور سا كو حطيتو في هاد لا بوزيسيون هادي. Très bien, très bien, très bien. Ce qu'on peut aussi faire, c'est فهمتي نشدو الداتا ديال الكليا باش بوتيتر بقى نصيفط لهم دي échantillons ولا شي حاجه بور كونفيرتير باسكو سورتو في هذا العالم ديال لي سونتور لي جون ont besoin de sentir فهمتي. دونك بوتيتر كون بو نشدوهم نصيفط لهم دي انفلوب فيزيك فيهم مثلا دي échantillons ولا شي حاجه باسكو فريمون في هذا لو موند يفو بنادم خصو يشم البرودوي كيدير. Mais le site qui est vraiment zouin, j'aime beaucoup. Et voilà, bon courage. Alors, qu'il y ait des animations sur le site, bon, mais je ne sais pas parce que je suis contre les animations qui sont flow, qui ou les clairs. راجلتها حتى ما عقلتش شكون فيهم هنايا هذا ديال البود حتى هو عنده بزاف لي زانيماسيون. هادشي مالوغوزمون كيتقل لو سيت ديالك وراك عارف بلوس اون بيرسون كدوز ان طون دو شارجمون طويل plus elle a de chances de quitter ton site. Donc vraiment essayer de vraiment être minimaliste في les sites ديالكم ما يكونوش بزاف ديال les images ما يكونوش بزاف les animations et aussi ما يكونوش عندكم بزاف les slides. Généralement un seul slide كافي largement. Donc voilà les amis, j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. Like, subscribe, تفرقع ديال لي like comme d'habitude. اللي بغى يتقيد في لي كوتشينغ راه عنده لو لين dans la description كيهبط لا فيديو تحت منها كاين واحد لو لين غادي يمشي كيهضر مع السوبور باش كيفهم له comment ça marche et comment s'inscrire. Et voilà les amis, ciao.